انتم راكم بينتوا للولي الزعف تاعكم. ماشي زعف، ماشي زعف، la réalité واش انا عايشين، هذه واش انا عايشين. الوالي، تفضل سي الوالي، سي الوالي، هذا ماشي زعف الوالي، احنا نعرفوا الوالي، نعرفوا. اسكت، خليه يهضر. رضا، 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 سي الوالي، دقيقة عليك. دوزوا عندنا من البلديه، انا نرجعهم. الوالي. خلوه يهضر. الرسالة تاعكم فهمتها. الحمد لله يا رب. في 5 دقائق راني لحقت عندكم، شفت هذا واحد يقول فساد، واحد يقول رئيس البلديه، واحد يقول حقره، واحد يقول ظلم. راني سمعت، ثم حبيتوا تبلغوا لي رساله، الرسالة تاعكم وصلت. الحمد لله. خلوا دوكا نفتح تحقيقات ونبينوا شكون اللي عنده الحق، اذا كان انتم عندكم الحق ولا ما عندكمش الحق. خلينا انا الرسالة تاعكم سمعتها. راكم بنتو بلي زعفانين على رئيس البلديه، قال ظلمنا وحقرنا وداير لنا. la réalité هذه سيادة الرئيس، سيادة الوالي، سيادة الوالي، هذا وده شيخ هذا. هذا وده، هذا هاي هذا بنطاس. باش عينوهم اللي يمثلوكم مليح. هذا تشويش. خمسة تاع ان شاء الله، ان شاء الله. السمانه الجايه، ان شاء الله، السمانه الجاية راني نعطيك نعيط لرئيس الدائره، يتصل بكم يقول لكم واش من نهار واش من ساعة هذو خمسة يجوا. خمسه. ان شاء الله. شكرا.